Mohamed Islem Bouglia, athlète de l'équipe nationale de Para-triathlon. J'ai 21 ans, je suis champion d'Afrique deux fois, 2017 et 2018. Étudiant dans l'INEP, je compte dans l'équipe nationale de cyclisme de Mélène Zrir. J'ai été vice-champion d'Arabe dans le Kader. Après que j'ai fait le bac, j'ai eu un accident de route. Après l'accident, j'ai fait un fils, alhamdoulilah, j'ai rattrapé. J'ai fait un bac, j'ai fait le bac malgré tout. ودخلت بشوي بشوي بدلت سبيشاليتي مشيت لحاجه اصعب شويه من السكريز اللي هي تريثلون. بقولي انسان تحفون على الاخر، الحاجه اللي تعجبني فيه مثابر، ديما يجي في وقته، مريقل. عمري ما خممت نخرج من تونس انا، معناها حتى اخر مره مشيت لالمانيا قعدت هذيك ثلاث اشهر نحس في روحي معناها ما عادش نجم، نحب اعطيني نروح لتونس وكل، وجاتني اوبورتينيتي اني نقعد غادي. في كلوب معناها نتاع سبور وقتها وقلت لهم ليه معناها خاطر بالنسبه لي نقعد في تونس ونحارب وباش معناها ونخلط والحمد لله نحس في روحي قاعد نخلط ليزوبجيكتيف نتاعي خير من اللي نمشي في بلاد اخرى وتصيح تلقى الدنيا مسهله اكثر اما لا ما فيهاش قوه معناها لي جون اللي كيف نشوف برشا عباد تنجم تقدم بالبلاد لازمك الكبار اللي يسيبونا شوية لي جون خاطر نجمو نقدمو فما لي زيدي فما بوكو دو كرياتيفيتي انا يعني الكوت نحبها ياسر اللي هي وات دازنت كير يو ميكس يو سترونغر معناها من الاخر ما نخفوش معناها مهما يصير ما نخفوش ديما قدام جميع النارير كما يقول التونسي.